قلت الصفات الداعية الذي يجب أن بس باختصار باختصار. أولا الإخلاص، طيب، والتجرد، تمام، وهذا مطلوب في كل عمل، لكنه مطلوب في الدعوة أعظم. ليش؟ لأن أعين الناس تتجه إليك، فقد ينخدع الإنسان. فلا بد لا تنتمي إلى حزب ولا إلى هيئة ولا إلى منفعة ولا إلى مصلحة أبدا. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. طيب. هذه تبين التجرد والإخلاص. اثنين العلم، وهذا معنى على بصيرة. كيف تدعو الناس على شيء أنت ما تعرفه؟ يعني بعض الشباب الآن يدعو إلى الله وهو جاهل ما يعرف شيء، لمجرد أنه سمع آية ولا حديث ولا شيء قام يدعو إلى الله وينوصي بنفسه مفتي ويفتي ويخطئ ربما يتناول قضايا عامة ما يحار فيها كبار العلماء. لابد من العلم، لابد من العلم. طيب. بعدين التطبيق والعمل. جيد. إذ كيف تدعو الناس إلى شيء وأنت تخالفه؟ كما قال الله: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون؟ أين عقولكم؟ طيب. بعدين الصبر، أو اللين والحكمة. إيه ليش؟ الناس الآن في هروب إلا من رحم الله، وأنت تأخذهم بعصا؟ لا، عليك تجيبهم، مثل ما فعل النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث لما دخل الرجل عليه وأعطاه فكأنه استقل، فقال: هل أجملت؟ قال: لا أجملت ولا أجزلت ولا جزاك الله من نبي خيرا. فالصحابة قاموا كلهم يريدون قطع رأسه. كيف يتكلم عن الرسول صلى الله عليه وسلم بهذا الأسلوب؟ سكتهم النبي صلى الله عليه وسلم وأعطاه ودخل وطعاه وزاده. قال: ها، بعد ما شاف السيوف قال: جزاك الله من نبي خيرا. قال: إنه قد يكون في قلوب أصحابه بعض فاخرج إليهم. تقدر تقول؟ قال: أقول. فرجع. لما خرج استغل صلى الله عليه وسلم هذا المربي الموقف وقال: أتدرون ما مثلي ومثلكم ومثل هذا الرجل؟ لو أنكم تركتموه عند كلامه وقتلتموه لدخل النار. إن مثلي ومثلكم كمثل جمل له بعير، إنسان له جمل ند عليه شرد عليه، أي نعم، وقام الناس يطاردونه فخبله، فقال: دعوني وبعيري، وقمله من قشاش الأرض فجاء حتى استناخ عندي. الله. فاللين مطلوب في حياة الداعية، والله يقول في القرآن وهو منهج لموسى: قولا له قولا لينا، مع علم الله أن اللين أو العنف لا ينفع في فرعون، لكن لبيان المنهج. جزاك الله خير.